السلام عليكم، ça va؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وكاملين بصحة جيدة ان شاء الله. غبرت عليكم، je sais très bien que غبرت مده هادي. المهم انا جيت دابا نطلع لكم بواحد la vidéo، une petite vidéo هكا خفيفة ظريفه. كيف ما كنبدا النهار ديالي دائما بواحد la gamme vraiment زوينه، déjà جربتها صافي واحد 6 mois دابا وانا كنديرها ولقيت واحد le résultat زوين. et pourquoi pas في اطار le partage، اي حاجة كناخدها كتعجبني كنبغي نبارطاجيها مع الناس اللي عزازين عليا والناس اللي كيتفرجوا فيا. alors غادي نبدا النهار ديالي comme d'habitude ب le gel nettoyant. هادي c'est une gamme ديال la marque تيليلا. تيليلا راه معروفة الصراحه، البنات كيعرفوها بزاف. alors غادي نبدا، قلت لكم، النهار ديالي ب le gel nettoyant. هذا c'est vraiment une tuerie، هاد le gel واعر بزاف. vraiment حسيت بواحد الفرق énorme في la peau ديالي. كي nettoyer en douceur et en profondeur la peau، ما كتولي nettoyée و douce و hydratée، كي hydrater même pendant le nettoyage. نتوما كتنيطوايو كتحسوا بواحد l'hydratation واعرة بزاف وكي équilibrer le pH de la peau. ايوا سالينا دابا من le gel nettoyant، غادي ندوزو le gommage. هاد le gommage، هاد الحبيب، هاد الغزال، هاد الفن هذا، c'est le meilleur gommage اللي جربت pendant toute ma vie. vraiment اقسم بالله الا c'est le meilleur parmi les gommages اللي كاينين في le marché. normalement هذا راه c'est deux en un. normalement c'est un gommage et en même temps un masque. كديروه gommage ولا بغيتو ديروه un masque، راه كتخليوه pendant واحد 10 minutes à 15 minutes وكتغسلوه واجيو تشوفوا le résultat. Vraiment راه فيه بزاف، فيها l'argile. كتعرفوا l'argile شنو كيدير la peau و les effets ديالو على la peau. فيه l'huile d'amande، فيه ال figue، فيه beurre de karité، فيه اي حاجة كتحتاج البشرة ديالكم تلقاوها في هذا le masque هذا. vraiment كي purifier la peau وكي كي absorber l'excès de sébum، كي adoucit وكي hydrater la peau en profondeur، كي nettoyer les pores و كيحيد vraiment les cellules mortes كيحيدهم، وكيعطي bonne mine كيف ما قلت لكم في الاول instantanée. انا دابا كندير le gommage وغادي نخليه واحد شوية comme un masque. كيف ما قلت لكم، غنخليه comme un masque pendant واحد 10 minutes وغنعاود نغسل. وملي غادي نغسلو غادي تشوفوه instantané داكشي عندكم، داكشي غتشوفوه sur le champ، غتشوفوا واحد l'hydratation، واحد la brillance في الوجه incroyable. ايوا اجي اختي دابا شوفي ليا l'éclat، شوفي ليا la bonne mine، شوفي ليا l'hydratation، شوفي ليا الوجه كي داير. انا حاولت نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا مزيان. راه vraiment ما دايرة حتى شي حاجة دابا في وجهي، مازال ما دايرة حتى la crème hydratante، راه غير مسحت وجهي وصافي. انا عاد غادي نزيد دابا la crème hydratante اللي حتى هو ديال la marque تيليلا. vraiment راني عندي اصلا la gamme كامله، عندي le rétinol déjà يلاه بديتو، عندي واحد la vitamine C ب l'acide hyaluronique، عندي مهم plusieurs produits. نتوما pour le début بداو غير ب le gel nettoyant، le gommage et la crème hydratante. هاد الثلاثة ديال les produits كافيين باش تكون عندكم la peau صحية ونقيه. The world is a wondrous place when you slow it down. Throw off the rules like our shoes on the golden ground. And sway in the autumn leaves. You are beautiful. When you look at me, can you feel my love? غادي ناخذ واحد شوية ديال اليازير حيت سالا ليا السبراي اللي كندير في شعري. واللي ما تيعرفش ان اليازير راه مزيان بزاف للشعر، تيقوي الشعر وتيحبس la chute. كنطبخو في الماء. كنطبخو في الماء كناخذ داك الماء ديالو كنديرو في سبراي كنرشو في الشعر، ما تيتغسل ما والو، غير تترشيه وصافي، كينشف sur place. Donc سالا ليا انا داك السبراي، غادي ناخذ شوية ونعاودو عاوتاني. زوين، غير جربوه. هذا جاني شوية حيت normalement داك المقص عندنا ما عرفت فين دارو بابا وضرب. Voilà، ها هو دابا هذا غادي تطبخ في الماء وغيبقى مرقد في الماء شحال. Après كناخذ داك الماء ديالو كنديرو في شي سبراي وكنبقى نرش بيه شعري، كينقي الشعر مزيان، surtout اللي فيها القشرة ولا عندها اي حاجة في شعرها ولا شي حاجة، راه كينقيه هو ال cuir chevelu، كينقيه vraiment كينقيها. Donc هادشي اللي كاين، وقيلا بركة نزيد واحد شوية وبركة. ملي نوجد هذيك، ملي نوجد داك السبراي غادي نوريك. الزوين هو انك ماشي خصك ديريه وتغسليه à chaque fois، هو كيدار زعما ماشي بالضرورة تغسلي شعرك، كيدار غير الماء كترشي شعرك وصافي، كينشف اصلا، كينشف sur place، ما كيحتاج لا غسيل لا والو. Du coup ما غات زعما كاين هادوك les sérums ولا هادوك اللي كتشقي بهم شعرك وخصك تغسليهم à chaque fois، هادوك الصراحة كيعكزوا. Mais par contre هذا تيعكز ما والو، دغيا غير كترشيه كينشف sur place. لقيتوني خرجت شي شوية، ضرب لي شوية ديال نشم شوية ديال الهواء وتضرب فيا شي شوية الشمس، وبغيت ن partager معكم واحد le masque pour les cheveux. هذا صراحة يلاه خديته جربته deux fois. C'est un masque pour les cheveux، هذا réparation totale، vraiment واعر pour les cheveux abîmés. Donc اللي عنده les cheveux abîmés ومحروقين من التحت بالشمس ولا هذا، واعر واعر vraiment واعر. هذا راه فيه 200 ml، extrait d'olive de la Méditerranée pour les cheveux abîmés مكتوبة فيه، وهذا راه c'est à 96% produit naturel. Donc هذا راه يقدروا يديروه حتى les enfants. انا راه بنتي عندها 6 ans et quelques، 6 ans et 2 mois 3 mois، راه كنديروا ليها normalement. هذا راه c'est à partir de 3 ans، اللي عنده les enfants ولا عنده شي بنت عندها les cheveux abîmés ولا هذا، المهم à partir de 3 ans تقدروا يديروه، حيت il est naturel. ها هو راه مكتوبة فيه sans sulfate، sans sel، sans silicone. ها هما de la marque Decap، vraiment واعر، غير جربوه. انا normalement حيت déjà بنتي les cheveux ديالها ils sont bouclés، ملي كنبغي نمشطها مش نمشطو ليها ولا شي حاجة، vraiment je galère في المشيط وفي التسراح وداك الشيء، راكم عارفين les cheveux bouclés كيفاش كيكونوا. هذا normalement خاصك ديريه c'est après shampoing، ولكن انا كنديرو avant shampoing، avant le shampoing، قبل ما ندوش ليها تن appliquer ليها في les cheveux شوية humides، كن appliquer ليها pendant 2 heures ولا 3 heures، تنخليه في الشعر حتى كيشربوا الشعر مزيان، وتنغسل ليها normal، تندخلها الدوش. Vraiment عرفتي هكا كديري غير المشطه كيهبط كيهبط كيهبط، زوين زوين واعر، غير جربوه، c'est à tester. حتى انا راه كنديرو انا وياها، فيه 200 ml، شفتوه؟ ديروا له capture. هادشي اللي كاين pour هذا. وغادي ن partager معكم، جينا ن partager معكم l'écran، راه مخرجاه معايا حيت راني جالسة تحت الشمس. Du coup مرة مرة كن appliquer، راكم عارفين دابا avec le rétinol، لان déjà يلاه بديت le rétinol. Du coup راكم عارفين خاص ضروري la protection على الشمس، ضروري خاصة à chaque fois تعاودوها. هادشي اللي كاين. و déjà هو اللي دايرة دابا، شفتوا l'éclat اللي كيعطي وزوين، il est fluide وخفيف، ما كتحسوش به ثقيل على la peau ولا هكايا. كاينين هذوك les écrans اللي تيكونوا فهمتوا ثقال على la peau، هذا il est fluide كتحسي به خفيف. هادشي اللي كاين. Donc هذا Sensilis هو اللي كندير دائما، Sensilis فيه ال SPF bien sûr 50. Pour la couvrance totale. زوين، هو واعر. انا خديت هذا l'invisible، راه فيه حتى ال teinté ديالو، وال teinté ديالو vraiment راه il remplace le fond de teint. زعما pour les filles اللي كيبغيو يديروا ال fond de teint، وهذا راه هذا il remplace le fond de teint. كنهضر على ال teinté ماشي l'invisible. كيعطي واحد l'effet زوين بزاف، واحد la peau كتعطي كتولي la peau lisse بزاف وزوين، كيعطي بحال دايرة فيلتر للوجه، vraiment واعر. هادشي اللي كاين. Donc انا عندي غير l'invisible، ما كنديرش teinté بزاف، donc غير l'invisible صافي، هادشي اللي كاين. وهادشي اللي كاين. Donc في اطار le partage، déjà بارطاجيت معكم le skin care قبيلة tout à l'heure وهذا، donc قلت علاش من اي حاجة كنتيستيها كتعجبني ولا شي حاجة je dois partager avec الناس وهذا، علاش لا؟ ايوا هادشي اللي تعم الفائده، هذا ما كان. تهلاو ليا في راسكم وخليوني انايا في هاد الشميشه هادي. الله يا ربي ضربني هاد الشميشه بعدا. Déjà راه عندي une carence، عندي carence في la vitamine D. واخا دابا مع الفولاغ ومع هاد اللبس وهذا ما كتدخلش le corps، mais المهم بعدا غير le visage بعدا هذا شوية ي absorber la vitamine D. هادشي اللي كاين، وشوية ديال الايديدات هنايا من هنا وصافي، هادشي اللي كاين، et voilà. The world is a wondrous place when you slow it down. Throw off the rules like our shoes on the golden.